ورعيا ليومك يوم الطفوف وسقيا لأرضك من مصرعي وحزنا عليك بحبس النفوس على نهجك النير المهيع وصونا لمجدك من أن يذال بما أنت تأباه من مبدعي بما أنت تأباه من مبدعي فيا أيها الوتر في الخالدين فذا إلى الآن لم يشفعي ويا عظة الطامحين العظام للهين عن غدهم هم معي.